فقرتنا اليوم أيها الأصدقاء سوف تتحدث عن تعبئة العلاقات الرياضية. نحن نعرف الخلية الأولى التي تحتوي على علاقة رياضية إذا تم الوقوف في هذه الزاوية والسحب إلى الأسفل تعطي نتيجة التعبئة. أما برمجيا هذا هو السطر البرمجي الذي يتوافق مع التعبئة، أننا من أي 2 لأي 5 من أي 2 إلى أي 5 نطلب التعبئة. لنلاحظ كيف سوف تعطينا النتيجة البرمجية لهذا السطر. إذا تم حذف العلاقات الرياضية الموجودة هنا وتم تنفيذ الأمر بF5 نلاحظ أنه تم تسجيل العلاقات الرياضية مثل الخلية الأولى التي هي موجودة بالأي 2. برمجية جدا مفيدة تساعد المستخدم، تساعد المبرمج، وتعطي النتيجة التي نحن نستطيع أن نستخدمها يدويا، لكن الآن تم تنفيذها برمجيا عن طريق سطر برمجي من VBA Application Visual Basic Application. شكرا لمتابعتكم، نلتقي في درس جديد وميزة جديدة غدا إن شاء الله.